على كيفكم. انا الحق نحضرها مالصباح ونفرخها على بكري باش ما تضيعليش الوقت. هاي تصنت. اليوم باش نعملو صحيفات روز بالحليب، مش محلبية، راه المحلبية نعملوها لكم نهار اخر ان شاء الله، فما فرق كبير. باهي، باش نحضرو نفس الروز ابيض مش اسمر، روز ابيض يهديكم. 3 لتر حليب. فما اللي يقولك خلط بالماء ولا شنيا، راهو هذاك ما اسموش روز ولا حليب، اسمه سخليط. تي هو حتى دروع فما اللي يعملوه بالماء يقولك كنفع، اما انتوما جربوه بالحليب وشوفوا الفرق وتذكروني. كان مازلتوا تعملوه بالماء اعملوا اللي تحبوا. اي نزيدكم زياده، راهو البوزة حاجة ودروع بالحليب حاجة أخرى. كيف كيف إن شاء الله قبل ما يكمل رمضان نقول لكم ال recette نتاعها. الحاصل روشتكم معايا، خلنا نرجعوا للرز نتاعنا. قلنا نفس رطل روز عليه 3 لترات حليب، شيشة عطرشية ولا زهر، وسكر حكارو على حسب انتوما شنو تحبوا. فما اللي يحبوا ناقص، فما اللي يحبوا مستوي قد قد، فما اللي يحبوا حلو عسل، هاكا نتوما صبوا وذوقوا. باش نجيبو طنجرة كبيرة، ما تقولوش الروز شوية، راهو بعد يبذر مع الحليب تفيض كالطنجرة وتتقلب الدنيا. جيبوا طنجرة كبيرة بالقدا، تصبوا الحليب والسكر ونخليوه يغلي على نار هادية في عقال عقله. ودوب ما يغلي نرميو الروز ونحركو بتشيشة بتشيشة، نخليوه يغلي. ردوا بالكم تعليو الغاز، راهو يشد ويعمل مطعم وزيد ما يطيبش في طريقه. هاكا باش تقعد طنجرتنا تغلي، ومن الحين للحين تفقدوها ونحركو، وهكاكا قريب سبعتين ثلاثة. ما قلت لكم راهو يشد اليد، راهو قد ما يقعد يطيب سلة سلة على قد ما كل حليب يعقد والروز يشرب بر بعد تولي في بنة ما نقولكمش. كهو توا كي قريب يحضر تحسوه هكا بدا ينشح، تصبوا الزهر وتسكروا عليه. نجيبوا صحيفات حلوين ولا كوبات ونفرغوه، نخليوه يهدى شوية، وبعد نلفوه papier cellophane وندخلوه للفريجيدير. فما شكون يزينو بتشيشة فاكهة مهروشة، ما يقلقش الحق، انا يعجبني يزيد بنة. وفما شكون يخلطوا بالفاكهة المهروشة، في الحالتين بن على بن، وحتى من غير حتى شيء والجاه يجيب ديني شره.